السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو ديالي. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لي كونسيكونس دي زيفي اندكتيف سور لاسيديتي، نتائج لي زيفي اندكتيف على قوه الاحماض العضويه. كيكون عندنا واحد لاسيد كاربوكسيليك، واحد الحمض اللي كيدير واحد التحرير ديال بروتون H+، يعني كيدير التكسير ديال هاد الرابطه ما بين OH. علاش سميناه هنا بروتون H+؟ حيت جميع الذرات فيها واحد البروتونات ونيوترونات، فقط ذرات الهيدروجين بوحدها اللي هي فيها عدد ذرات الالكترونات ديالها فيها واحد، يعني كيتم تحرير داك البروتون ديال H+ الوحيد اللي فيها، كيفاش كنسميوه بروتون H+، حيت تم التحرير ديالو وتكسير هذه الرابطه. عندنا التباشير الحمضيه، كاين عند كا اللي هي كنديرو فيها التركيز ديال لي برودوي على التركيز ديال لي رياكتيف، اولا بي كا كتساوي موان لوغ ديال كا. نشوفوا هاد الليغونفل هذا باش توضح الفكره. عندنا مثلا هنا HCl زائد H2O كيعطينا Cl موان بلس H3O بلس. هنا عندنا واحد كيلعب دور الحمض وواحد كيلعب دور القاعده. فين هو اللي حمض؟ وهذا هذا حمض. هاد H2O هو اللي كيلعب بينا دور القاعده. شنو الدور ديال H2O هنايا؟ هو الدور عنده واحد الدور ديال مذيب، وهو كيكون بوفره، والتركيز ديالو ديما كيكون كيساوي 1. الدور ديال هاد القاعده هذا هو اقتلاع داك الاش من هاد HCl، كيقتلع هاد اش من HCl، يعني باش تولي عنده هو H3O بلس بلس حيت هو اللي خداه، و Cl موان. يعني الا جينا نديرو التباشير الحمضيه، ك كتساوي التركيز ديال Cl موان تركيز يعني التركيز ديال لي برودوي على التركيز ديال لي رياكتيف. علاش حنا غادي نديرو هاد الدراسه ديال لاسيديتي؟ باش نشوفو واش عندنا اسيغ فيبل اولا اسيد فور. شنو قلنا هو اسيد هو كل جزيئه قادره على تحرير بروتون H+، يعني كتخلي على ديك الذره ديال الهيدروجين اللي عندها. هاد الماء هذا قلنا كيلعب الدور ديال المذيب اللي هو قاعده، وهذا هو الحمض. باش غادي ندرسو واش عندنا اسيد فور اولا اسيد فيبل، كتكون عندنا غير شي ذره مرتبطه مع الكربون، اما كتكون اتراكتور اولا دونور. حنا غادي نديرو الدراسه ديال هذا الانتقال ديال هاد الالكترونات اللي كاينين هنا. كاين عندنا واحد جوج الكترونات ما بين الرابطه ديال OH. غادي نشوفو هاد الالكترونات هادو غيمشيو جهه O، يعني غادي يكون عندنا هاد R سواء كيكون عندنا اتراكتور اولا كيكون دونور. سواء اتراكتور سواء دونور. هاد الالكترونات هادو اللي كاينين عندنا هنا كيتم الانتقال ديالهم، كيوليو هنا
وبالتالي كتكسر لنا هاد الرابطه اللي عندنا هنايا. هاد الرابطه تكسرات، يعني تم تحرير بروتون H+ حيدناه من ديك الجزيئه اللي عندنا. كيفاش غادي نشوف هاد الرابطه هذه تم التكسير ديالها بطريقه سهله، حيت هي رابطه مستقطبه بولاريزي. اذا كان هنايا عندنا R اتراكتور يعني موان اي، اتراكتور d'électrons موان اي، عندنا واحد ديبار فاسيل ديال اش دغيا تخلصنا من ديك اش، وبالتالي عندنا H3O+ كيرتفع لينا في الوسط التفاعلي. علاش درسنا هادشي؟ باش نديرو دراسه ديال لاسيديتي. عندنا الالكترون، هاد البروتون هذا ديال اش دغيا تم التحرير ديالو، دغيا تم كسر هاد رابطه بولاريزي، وعندنا H3O+ يرتفع في الوسط التفاعلي. اشنو كيعطينا هادشي؟ لاسيديتي كترتفع، الا ارتفعت لنا لاسيديتي يعني حتى كا غتكون مرتفعه، ولكن بالنسبه لبي كا دائما كتكون العكس ديالهم، يعني هنا غتكون بي كا منخفضه. يعني هنا شنو عندنا واحد لاسيد فور. علاش اسيد فور؟ حيت تم التحرير ديال هاد H+ بسهوله. نشوفوا المثال. عندنا غنديرو دراسه ديال انتقال الالكترونات اللي كاينين هنا. عندنا CF3 اللي هو اتراكتور، هذا اتراكتور ديليكترون، هو غادي يكون جاذب للالكترونات. اول حاجه كنديروا الدراسه ديال ار، هذا هو ار، كنشوف واش اتراكتور اولا دونور، يعني الالكترونات غيمشيو بحال هكا. هاد جوج الكترونات اللي كانوا هنا غادي يوليو عندنا هنا، وبالتالي عندنا واحد التكسير سهل ديال هذه الرابطه. كيف ما قلت لكم هنا شنو عندنا دي بار فاسيل دو اش، عندنا ارتفاع H3O+، وبالتالي شنو عندنا لاسيديتي كترتفع. قلنا لاسيديتي كترتفع حتى كا كترتفع، و بي كا كتكون العكس، يعني هذا اسيد فور. علاش؟ حيت تم تكسير هذا الرابطه بسهوله، وبالتالي تحرير بروتون H+. يعني كيكون عندنا واحد لاسيد كاربوكسيليك اللي كيدير التحرير ديال هذا البروتون ديال H+. التابشات الحمضيه كا كنديروا التركيز ديال لي برودوي على لي رياكتيف، و بي كا كتساوي موان اللوغ ديال كا.
بولاريتي كترتفع، لاسيديتي كترتفع، كا كترتفع، بي كا كتكون العكس، كتكون ديما العكس ديالها، كا ارتفعت بي كا منخفضه. نفس الشيء عاوتاني بالنسبه لبلوس اي، بولاريتي منخفضه، لاسيديتي منخفضه، كا منخفضه، بي كا كتكون مرتفعه. ديما كنشوفوا هاد ايغ واش اتراكتور اولا دونور ديليكترون، باش نديرو دراسه التباشير الحمضيه باش نشوفوا واش عندنا اسيد فور اولا اسيد فيبل. اسيد فور كيكون تكسير ديال الرابطه بسهوله، اسيد فيبل اللي ما كيديرش تكسير ديال الرابطه بسهوله.